السلام عليكم البنات. هاد النهار ان شاء الله غادي نكملوا العمل اللي كنا بديناه. عندي هنايا غادي نصاوب معكم اليد باش كنشدوا اليد نتاع الثلاجه. غادي نصاوبوه. غادي نحتاجوا الطرف تاع الثوب. انت كتكوني خديتي المقياس ديال الثلاجه ديالك بحال هكذا بالميط. شحال ما لقيتي فيها كتزيدي 2 سنتيم. انا درت هنا 15 على 23. كتقطعي الطرف نتاع الثوب وتقطعي عليه الطرف بحاله نتاع لاواط اللي مغلف. غادي تحطي لاواط هكا وتحطي فوقو ثوب هكا بحال هكا. يجي الثوب منا ومنا يجي لاواط، منا تجي البلاصه الرطبه تاع لاواط. غادي نتبعوا هاد لي كاغي بالماشينه ان شاء الله. بسم الله. بحال هاد الطريقه هكا تبعي غير هاد الكارويات. بسم الله. تبعي خط بخط بطريقه نيشان. زيدي الخط الاخر. زيدي الخط الاخر. غتشدي بيدك باش ما يمشيش الثوب تحتاني يزهق لك. زيدي الخط الاخر. دركي غادي نوليو على الاتجاه الاخر، نتبعوها ثاني على هاد الخطوط هكا بحال هكا. بحال هكا. دركي رديناه كامل بحال هكا مخدوم. غادي نوليو نهزو البيي، نجيبو البيي هو هذا. كتجيبيه كنحطو هكا البيي على هاد الطريقه هكا، نحطوه من هاد الجهه، تحليه هكا وتحطيه من هاد الجهه على ظهر الثوب وتخيطي.
غادي نقلعو هذاك الزايد اللي كيكون زايد من هنايا كامل. باش نكملو كامل كنقلبو البي على هاد الطريقه ونوليو نخيطوه. هادي مهمه في يد نتاع الثلاجه، شي مره يديك كيكونوا منفخين ما تبغيش تخدشي فيها وتبغيها عاوتاني تجيك موديل اسورتي مع الحوايج تاع الكوزينه يكونوا كاع بحال بحال لون واحد، ما تجيش ديري فوطه في شكل و فوطه في شكل. هكا باش كنكملوها كنجيبو شي وريضه ولا شي حاجه. انا موجده واحد الوريضه كتصوبيها هنا بحال هكا ومنا هنايا كنديروا لاديزيف. انا دركي ما عنديش موجود، غادي نوريكم غير الطريقه حتى نجيبو بحال هكا. كتجي بحال هكا في يد نتاع الثلاجه، كتجي بحال هكا، وحده تجي هكذا من الفوق وهي الثانيه تجي من التحت بحال هكا. وحده تجي من الفوق وحده تجي من التحت بحال هكا. نتمنى تكون عجبتكم الفكره الى الحلقه المقبله ان شاء الله. وإلا عجبكم ديروا لايك واشتراك باش يجيكم الجديد ان شاء الله. وبعد ما انتهينا من يد نتاع الثلاجه غادي نبديو نديرو الغطاء نتاع الثلاجه. انا الثلاجه عبرتها وقطعت واحد الطرف نتاع الثوب، درت فيه متر ونص في الطول على 57 سنتيم. نتيا غادي ديري على حساب العرض نتاع الثلاجه ديالك، كل واحد وثلاجته شحال فيها في العرض. ونجيبو طرف اخر نقطعوه على هاد الطريقه، كنديرو فيه 20 سنتيم على 78 سنتيم. غادي نديرو به واحد الجيوبه هنايا في الجنب، وهاد الجيوبه كنحتاجوهم بزاف. شحال مره شي حوايج هكا اللي نحتاجوهم في المطبخ كيهملوا لك بحال البريكه، بحال الصفاره نتاع الكوكوط، بحال يعني تحتاجيه هاد الجيب. غادي نخيطو بعدا الاول نفوتو على هذا البي من هنايا ونوليو نركبوه في هاد الجهه. درك نخليو هذا ترونكيل ونخدموا لهذا البي. عاد نوريكم
كديروا تلصقوا. بسم الله على بركه الله. كما قلت لكم البي دائما كنلصقوه على الظهر، عاد نوليو نخيطوا من القدام. بسم الله. نمشيو معاها نيشان حتى القنص، تخبط على الخيط. بعد ما فوتنا الخياطه الاولى غادي نوليو نقلبوا الثوب ونلصقوا البي على الجهه على الفصاد. فوتوا الخيطه نتاع الفصاد غادي منين نكملوا لصقنا صافي البي، لصقناه كامل. غادي نجيبوا هاد الطريف ونلصقوه مع منا من التحت مع هاد الجهه، على حساب نتيا شحال بغيتي ديري نتاع الجيوبه. الا بغيتي ديري، انا غادي ندير 3، بغيتي ديري كتر تقدري تقسمي هاد المسافه تقسميها على عدد الجيوبه اللي راكي باغيتهم. واش بغيتي 3 تقسمي على 3، بغيتي كتر تقسمي على كتر. غادي نلصقو من هنايا مع هاد الجهه من هنا ونطويه هنايا واحد 2 سنتيم ونزيد على حساب الوسط ونولي عاوتاني نطوي هكا بليه ونخيطها هكا، نجي منا بليه ومنا بليه ونعاود في نفس الشيء في الجيب الاخر، نطوي هكذا بليه ونخيط. وها راكم معايا تشوفوا الطريقه ان شاء الله بحال هكا. بسم الله. نديرو لابلي الاولى بحال هكا، هاك بليه الزاوجه انا عاوتاني نديرو بليه، نديرو وحده تشوف عند وحده بلي كرو سميتها باش يجينا الجيب باين. نزيدو عاوتاني هنايا ندير بليه نزيدو البليه الثانيه، نجي وحده تشوف الوحده ونزيدو البليه التاليه هكذا. هكا ونجيو لهنايا بين هاد البليات في الوسط نفوتو هنا واحد الخياطه باش نديرو الفرق بين الجيب والجيب بحال هكا. ونفس الشيء الجيب الاخر.
بعد ما فوتنا الخياطه كيجيو بحال هكا، الجيوبه بحال هكا، كل جيب بوحدو. ها هذا بوحدو، هذا بوحدو، وهذا بوحدو. غادي نولي ندير من هنايا البيي بنفس الطريقه، نقلب الثوب هكا، ندير الخياطه الاولى ونولي نعاود له بحال هكا. نزيدو معاه نيشان، حتى للنهايه. بعد ما كملنا الفصاد اللي من هنا، درك غادي نقلبو البي على الوجه ونخيطوه كامل داير مع نيشان تنتهيو. التالي كيجي بحال هكا. بغيتي ديري جوج جوانب، ديري نفس الجيوبه ديرهم هاد الجهه، لكن الاختيار. انا هاد الجهه تجيني الثلاجه يجي عليها الحيط، ما يشقاش ندير فيها الجيوبه، درتهم في الجهه اللي من هنايا بحال هكا يجي. هنايا تقدري تدخلي بريكات، تدخلي اكثريه الصفاره نتاع الكوكوطو البريكا هما اللي يبقاو هاملين لك فين تحطيهم ديريهم هنايا. ايوا واش غنقول لكم، دعواتكم ولايكاتكم واعجاباتكم، وبسلام عليكم.